مساء الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير. تحذير خطير لكل الأسر المسيحية بعد اللي حصل مع فيرونيكا شحاتة فتاة الإسكندرية. ماذا حدث؟ فيرونيكا شحاتة فتاة من الإسكندرية، وهي فتاة قاصر تم اختطافها أو اختفائها للأسف عقب دخولها سنتر في شارع خالد بن الوليد، وذلك كان لسبب حضور درس خصوصي. عقب هذه الواقعة مباشرة وصل إلينا رسالة من أحد القراء، وذلك كان ردا على مقال تم إعلانه منذ يومين، وكان بعنوان: لماذا تصمت الدولة والأجهزة الأمنية في الكشف عن الجناة والمحترفين في هذه الجرائم؟ وذلك كان رد ربما يكون مقبولا بعض الشيء، بالإضافة أنه يعني أن كل اللوم يقع على الفتاة وأسرتها، ذلك لأن الفتاة عند بداية بلوغها تجد لها صفحة على الفيسبوك ولها صديقات وأصدقاء كثيرين، ولأنها صغيرة السن وقليلة الخبرة فتصبح صيد سهل للذئاب، والذين يلتقون حولها بطريقة محكمة، وحتى تقع أسيرة لشخص لا تعرفه واسم وهمي بكل تأكيد، ويتبادلون كلمات الحب والعطف، ثم تتطور العلاقة بشكل كبير إلى أن تتحول إلى حوارات ساخنة في الفيسبوك، حتى تنتهي بالمقابلة المباشرة بينهم. وبالطبع وبكل أسف قد تصل ربما العلاقة الغير أخلاقية بينهم إلى أبعد من ذلك، وحتى تأتي تلك اللحظة التي يغتصب فيها الشاب الفتاة البريئة بعد التغرير بها بقوة، وهنا ربما تصور الفتاة خوفا من الفضيحة فيطمئنها الشاب وبقلب حنون كعادة كل الذئاب أنه مستعد أن يتزوجها. ومن هنا تأتي فكرة الهروب من منزل الأسرة، والتي تكررت في بعض الحالات بكل أسف. وبالطبع هنا يأتي دور أهل الفتاة الذين يبدأون في نشر صورها على جميع مواقع التواصل فيسبوك وتويتر، ويناشدون الدولة المصرية والأجهزة الأمنية، وذلك بشأن رجوع الفتاة إلى كنف الأسرة من جديد. وهنا يفكر الشاب ماذا يفعل بفتاة غرر بها وقام بسلب كل ما تملك، ويحدث ذلك تحت ستار الحب، ولأنها قاصر فلا يستطيع أن يتزوجها. وهنا يبدأ في مخيرتها بين الهروب معه أو العودة للأسرة، ويقوم بترهيبها بأن الأهل سيفعلوا بها كل ما يعمل من أجل هروبها. وبالطبع هو تحت يده الرسائل الغرامية والتي يهددها بها في كل مرة للأسف، وربما بعض الصور والفيديوهات الخارجة في حالة وجودها، والتي تثبت أن الفتاة سلمت نفسها بكامل وبرغبتها. وعندما يحدث هذا وتقتنع الفتاة بالعودة للأسرة والندم على ما حدث بينها وبين هذا الشاب الماكر الذئب، يقوم الفتى حتى يحمي نفسه بتسليم الجوابات والفيديوهات التي بينهم وكل ما يتعلق بهذه العلاقة التي كانت بينهم إلى الجهات الأمنية، حتى يحمي نفسه ويفضح العلاقة بينه وبين هذه الفتاة. وقد تحتجز الفتاة بقسم الشرطة ويتم استدعاء الأهل وكشف كل الأوراق أمامهم بكل أسف، ويخيروهم بين أمرين وكلاهما مر بكل أسف. الأول هو الصمت النهائي عن هذه الواقعة، والثانية هي الأمر والأكثر سقما وأسفا، وهي أسلمت الفتاة للزواج من المغتصب والذي سلبها أعز ما تملك بنتهم. وحتى لو لجأوا للقانون فالقانون في هذه الحالة وبكل أسف سيقف عاجزا عن محاكمة الشاب، وفي النهاية سيرضخون الأهل بهذا الحل ويفضلون الصمت بكل قوة عن الكلام. وانتهت هنا رسالة صديقي، والتي كان فحواها يحمل الفتاة كل المسؤولية بعد أن عجزت الأسرة عن تحجيم بناتهم بكل الطرق من استخدام الفيسبوك وبكل حرية. نعم، لقد قصدت يا إخوتي أن أنوه في رسالتي على رسالة صديقي لتحذير كل الأسر من منح الحرية التامة لبناتهم التي تؤدي إلى النهاية إلى دمار الأسرة والبيت بأكمله. وفي نهاية حديثي أقول كلمة أخيرة للجميع:
احذروا الفيسبوك وعلموا بناتكم الحذر والصراحة، وحتى نتجنب العلاقات السيئة التي تنشأ نتيجة التهاون في مراقبة الأولاد في كل منزل بسبب ما يحدث في هذه الحياة. كم كثيرا ناديت وقلت لكم أخيشوا أولادكم، علموهم الخشى، علموهم الخير، علموهم الخوف من الميديا التي قد تؤدي إلى دمار الأسرة وتؤدي إلى دمار أولادنا سواء فتيات أو أولاد. السيدة المسيحية التي كرمها الرئيس منذ قليل والتي أصبحت حديث محافظات مصر، ماذا بعد؟ السيدة المسيحية الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية قد كرم السيدة إقبال فايز لبيب، وهي السيدة المقيمة بمركز نجع حمادي، وهي تقع شمال محافظة قنا، وهي الأم المثالية في قنا والبالغة من العمر 54 عاما. وفاة زوج السيدة إقبال فايز لبيب، وفي ذلك السياق كان قد توفى زوج إقبال منذ 29 سنة، وذلك على أثر مرضه والذي بسبب تعرضه حادث سير، وحيث كان يعمل سائقا وتاركا لها 2 من الأبناء، وحيث كانت هي الفتاة الصغرى وكانت تبلغ من العمر 1 عام فقط، والكبرى كانت تبلغ 1.5 عام. زواج السيدة إقبال فايز لبيب، وفي هذا السياق قد تزوجت الأم وهي تبلغ من العمر حوالي 13 عاما، وكان ذلك في عام 1986، وكانت تزوجت من سائق يعمل على سيارة ملك لأحد الأشخاص، وقد رزقت بابنتها الأولى وكان في الأمر عام 1990 والثانية عام 1991. وأيضا في أثناء ذلك أصيب الزوج، وذلك في حادث أجعته 3 سنوات والتي كانت بدون عمل، وذلك بسبب الإصابة، وقد صرف خلالها كل ما يملك من على علاجه، وتوفى سنة 92. معاناة السيدة إقبال فايز لبيب عقب وفاة زوجها. وعانت السيدة إقبال بعد وفاة زوجها، وذلك بعد الحصول على ورثها، فقد اضطرت على ترك منزل الزوج، وأيضا ذهبت للعيش مع والدته، وقد لجأت للعمل في مدرسة الراهبات، وذلك لمساعدتهم في أعمال المطبخ ومعاونتهم أيضا في المعسكرات. قصة كفاح السيدة القبطية إقبال فايز لبيب. وكافحت إقبال فايز، وذلك في توفير نفقات البنات، وبذلك في هذه المرحلة من دروس خصوصية، وأيضا ملابس واحتياجات أخرى، وأيضا خاصة بعد التحاقهن بالكليات وتغربهن عن بلدهن. وأيضا حصلت الابنة الكبرى كريستين على بكالوريوس تجارة، وأيضا في شركة تعمل في شركة مقاولات بالقاهرة. وأيضا الابنة الثانية كاتين قد حصلت على بكالوريوس الصيدلة، وأيضا بعدها حصلت على الماجستير، وذلك في الصيدلة الإكلينيكية. ومن ثم عملت في مستشفى في مدينة فرشود. شكرا لكم أحبائي وأعزائي. وجاءنا الخبر الأصعب. مصدر حكومي يكشف عن ما سيحدث في أسعار البنزين في مصر. الخبر الأصعب. مصدر حكومي قال بيان اللجنة الخاصة بتحديد ومتابعة آلية التسعير التلقائي، وذلك المواد البترولية، وهي ستعقد اجتماعها وذلك بتحديد أسعار المواد البترولية، وستكون للربع الثاني من العام الحالي في مواعيد إبريل ويونيو، ستكون في بداية الشهر المقبل شهر إبريل. وبحسب ذات المصدر والذي طلب منا عدم نشره اسمه، فإن اللجنة ستناقش وذلك بأسعار البترول العالمية، وأيضا التي تتجاوز حاجز 110 دولار برميل اليوم الواحد حاليا، وذلك لاتخاذ القرار النهائي الخاص بأسعار المواد البترولية، وذلك تمهيدا لعرض قرار وزير البترول وأيضا وزير المالية على رئيس مجلس الوزراء، وذلك لإصدار القرار النهائي بشأن تحديد أسعار المواد البترولية الجديدة في مصر. وتوقع أيضا ذاك المصدر بأنه سيكون هناك زيادة في أسعار المواد البترولية، وذلك خلال الربع القادم، وهذا الأمر سيكون نتيجة ارتفاع أسعار النفط العالمية، وأيضا بالإضافة إلى ارتفاع سعر الصرف. وذكر المصدر أيضا بأن التقرير سيتضمن أيضا تغيير في أسعار البترول العالمية، وبحيث سيتم حساب متوسط سعر النفط العالمي، وذلك سيكون خلال الربع المنتهي في مارس الحالي 2022. وقد أشارت المصدر بأن قرار اللجنة خلال الأيام المقبلة متوقعا،
متوافقا مع قرار رئيس الوزراء، وذلك بألا تتجاوز نسبة التغيير في سعر البيع المستهلك نحو 10%، وسيأتي ارتفاع وانخفاض وذلك عن سعر البيع. رسميا وزير التموين يعلن قائمة الأسعار لجميع أنواع الخبز، وهو أعلن أن سعر الرغيف بالنسبة للخبز الحر وزن 45 جرام 50 قرشا، و65 جرام 75، ووزن 90 جرام بجنيه. وبالنسبة للفينو 40 جرام 50 قرش، 60 جرام 75 قرش، 80 جرام سعر جنيه. أيضا تكشف ما حدث في سعر الفاكهة، وهو هناك بعد سعر الطماطم 6 جنيه وربع، والبطاطس 4 جنيه 75، البصل 3 جنيه، والكوسة 6 جنيه ونص، والجزر 3 جنيه ونص. وقد وصل سعر البتنجان 7 جنيه ونص، والبتنجان الرومي 7 جنيه. وهذا ما ألقته علينا الأخبار. شكرا لكم أحبائي، وسوف نعطيكم كل ما هو جديد وجديد. سلام. صباح الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير. جاينا النهاردة خبر غير سار بالمرة، تفاصيل مصرع وإصابة مسيحيين بالطريق الصحراوي الغربي شمال المنيا. ماذا حدث؟ لقي مصرع الشاب القبطي المسيحي الشريف جورج جابر البالغ من العمر 22 سنة على طريق الصحراوي بالغربي ناحية مركز صمالوط شمال المنيا، أثر تعرضه لحادث تصادم سيارة ربع نقل تحمل عاملين وآخرين ميكروباص وسيارة ملاكي على محور صمالوط التابع لمجلس كروي العديمة غرب مدينة صمالوط شمال المنيا. كورولوس وديع البالغ من العمر 27 سنة ومقيم بقرية دفش بصمالوط، وكورولوس جرجس البالغ من العمر 18 سنة. وأصيب في هذا الحادث أيضا عامل ومقيم بقرية دفش. تم نقل المصابين حتى يتلقون العلاج بمستشفى صمالوط النموذجي، وتم تحرير محضر بالواقعة، وتولت النيابة العامة التحقيقات. وكان تلقى اللواء محمد عبد التواب مدير مساعد وزير الداخلية لأمن المنيا اختارا من العقيد أحمد الحيني مأمور مركز شرطة صمالوط غرب بوقوع الحادث، وانتقلت الأجهزة الأمنية إلى المكان الحادث، وتم التحفظ على السيارة تحت تصرف النيابة العامة. والشاب شريف جورج جابر الذي ألقي مصرعه شاب من شباب البلد المحترمين، شاب هادي وغلبان وملهوش في أي حاجة وحشة، طالع على لقمة عيشه وشايل البيت مع أبوه وأمه، وفجأة تعرض لحادث أدى إلى مصرعه في بداية اليوم. ما بعد أحكامك يا رب عن الفحص وطرقك عن الاستقصاء، نطلب من إله السماء أن يعطي الراحة وينيح نفوسه، وأن يجعله في بردوس النعيم وفي حضن أبانا إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ويعطي عزاء للأسرة ولكل أهله وأحبابه. أخبار صعبة جدا جدا، أخبار الحقيقة حاجة مؤلمة جدا. كمان في أخبار جديدة وهي حقيقة زيادة أسعار تذاكر المترو والسكة الحديد عقب زيادة الأسعار في مصر. وجاءنا هذا الخبر مصدر مطلع بوزارة النقل كشف في تصريحات عن مصير أسعار تذاكر القطارات، وذلك داخل الهيئة القومية لسكة حديد مصر والهيئة القومية للإنفاق، وذلك بعد زيادة الأسعار وبالإضافة إلى عدد من السلع الغذائية، وبالإضافة لارتفاع سعر الدولار الأمريكي ومقابل الجنيه المصري بالأسواق العالمية. حقيقي زيادة أسعار تذاكر المترو خلال هذه الفترة المقبلة بعد زيادة الأسعار. قد أوضح المصدر خلال تصريحات صحفية أنه لا توجد أي نية، وذلك في الوجود الحالي أو الوقت الحالي للتوجه إلى رفع الأسعار الخاصة بتذاكر قطارات السكة الحديدية وبالإضافة إلى مترو الأنفاق، وذلك بظل زيادة أسعار الدولار. وأشار إلى أن قرار زيادة أسعار تذاكر القطارات فهو مرتبط بزيادة أسعار الوقود، وذلك خاصة وأن قطارات السكة الحديد فهي تعتمد في المقام الأول على السولار، والإضافة إلى مترو الأنفاق نفس النظام. وقد أشار المصدر بأن الفترة الأخيرة قد شهدت موافقة المهندس كامل الوزير ووزير النقل وذلك على مذكرة هيئة السكك الحديدية، والتي جاءت بشأن تخفيض أسعار تذاكر القطارات الروسية وذلك على خطوط الوجه البحري،
وأيضا ذلك بعد تحديد أسعار تذاكر القطارات هي الروسية المكيفة، نكشف حقيقة زيادة الأسعار في تذاكر قطارات مترو الأنفاق والسكك الأحادية. وأيضا في ذلك السياق كان في وقت سابق قد حصلنا على مستند التعليمات الانضمامية وذلك برقم 21 لعام 2022 والذي جاء بشأن اختصار جميع القطارات الروسية وأيضا قطارات تحيا مصر وأيضا المختلطة بالإضافة إلى قطارات كوبري الليمون وذلك بمحطة شبرا الخيمة وذلك لفك ارتباط برج الشمال بصفة مؤقتة. وحيث جاءت التعليمات وذلك باختصار القطارات الروسي وأيضا قطارات تحيا مصر والمختلطة والتي هي السياح وهي التي القادمة من وجه البحر وتعتبر منتهية محطة القاهرة وذلك محطة شبرا الخيمة. وحيث تقرر وذلك اعتبارا من يوم 25/3/2022 باختصار القطارات الروسية وأيضا تحيا مصر والمختلطة والتي هي السياحي والتي ستكون بمحطة شبرا الخيمة وأيضا نزولها فوارغ إلى حوش أبو غاطس وذلك من المدخل البحري وذلك للحوش وهو طبقا لجداول المرفقة وذلك سيكون على يتم استخراج التذاكر المحطات الانتهائية وذلك لحين تعديل اختصار القطارات بمحطة شبرا الخيمة على نظام حجز وأيضا صرف التذاكر. هذا الخبر الذي أعلنته وزارة النقل العام. طيب طبعا احنا عارفين ان بسبب ارتفاع أسعار الدولار أصبح كل شيء فيه روح من الهيجان والكل عايز يزيد والكل عايز يغلي واكتر ما في جشع الجشع عايز بيزيد اكتر واكتر. ايه الحل؟ الحل اني بندعي لربنا ان يسترها معانا. كمان في اسعار في ارتفاع الادوية بسبب ارتفاع اسعار الدولار الامريكي. الدكتور علي عوف وهو رئيس غرفة الصناعة الأدوية في اتحاد الغرف التجارية قال في تصريحات تلفزيونية بأن الدولة المصرية تتمثل في قياداتها السياسية والحكومة أيضا فهي لديها مخزون كافي وجيد جدا من الأدوية وذلك الأمر قد يكفي وذلك حتى 6 أشهر. وأيضا يعتبر هذا هو المخزون الذي تم وضعه وذلك لمواجهة الأزمة التي ضربت العالم عقب المرض الذي انتشر بسرعة الصاروخ في العالم. الدولة المصرية تواجه تحديات كبيرة في صناعة الدواء في مصر. وقد أضاف أيضا وذلك من خلال مداخلة هاتفية وذلك في برنامج حديث القاهرة والذي يعرض وذلك عبر فضائية القاهرة والناس ويعرض مساء اليوم الثلاثاء بأن الدولة المصرية واجهت تحديات كبيرة جدا وذلك في صناعة الدواء وكان هذا الأمر وقت وأثناء المرض الذي ضرب العالم وانتشر به ومنها أيضا ارتفاع تكلفة الشحن وأيضا هذا الأمر أدى إلى زيادة أسعار المواد الخام ولكن الدولة المصرية قد تحملت كثيرا وحتى أمنت مخزون استراتيجي كافي وجيد. تحريك أسعار أصناف من الأدوية في مصر وقد لفت أيضا إلى تحريك سعر 3000 صنف وذلك من ضمن 10000 متداول وكان هذا الأمر في 12 يناير سنة 2017 وذلك بسبب ارتفاع سعر الدولار أيضا. وقد أضاف أيضا في تصريحاته أننا نحتاج إلى المحافظة وذلك على هذا المستوى بسعر الدواء وذلك في ظل الزيادة الحالية التي شهدها العالم وسط ارتفاع كبير في سعر الدولار الأمريكي. ربنا يحفظنا ويحرسنا ويحمينا من هذا الوباء اللي هو وباء الغلاء. واللي يعني عايز اقول على حاجة ان العالم كله دلوقتي احنا واضح كده ان احنا في العلامات الاخيرة بقى اصبح فيه وباء وفيه غلاء وفيه كل حاجة صعبة جدا جدا. ربنا يحفظ مصر ويجعلها يا رب دايما للأحسن والأفضل بصلوات قداسة البابا تودروس الثاني بابا بطريرك الكرازة المرقسية. وندعو إلى الله أن يحمي رئيسنا الرئيس عبد الفتاح السيسي ويحمي شيخ الأزهر وكل شيوخ العالم ويحمي كلنا كمصريين بدون تفرقة بين مسيحي ومسلم لأننا كلنا إخوة لنا أب واحد وأم واحدة أبونا آدم وأمنا حواء. أحبائي وأعزائي لكم مني كل الحب والتقدير ويا رب دايما تكونوا بأحسن حال وبأحسن خير ودايما مصر تكون للأرقى وللأحسن إن شاء الله. تعدي الأزمة دي على خير ومصر تكون بأمان وشم سلام. متنسوش تشتركوا في القناة وتنتظر تعليقاتكم الجميلة. مساء الخير أحبائي وأعزائي مع قناتكم قناة الملكة والأمير. النهاردة أحداث كتيرة حصلت ويعني حاجات اقتصادية وسياسية واجتماعية وأخبار مسيحية وأخبار كتير عندنا أخبار كتيرة قوي. خليك معايا لآخر الفيديو وهتسمع كل حاجة كويسة. الحقيقة من ضمن الأخبار عندنا الخبر بتاع إلهام شاهين وبكائها على الراهبة وبعض الأقاويل بأنها أعلنت وأشهرت مسيحيتها
أخبار تانية عن أخبار اقتصادية، وهو ارتفاع الدولار بطريقة بشعة، والبنك الأهلي وبنك مصر عملوا مفاجأة غير عادية، وإزاي فجأة تلاقي قلبك اتوقف، ودي مشكلة كبيرة جدا، وإزاي تعالج المشكلة دي. وعندنا موضوع الأخت كريستينا اللي أصبحت حديث الصحبة العالمية بعد إعلان ونشر إسلامها. والأخت دي كانت تخينة كده ومبقلظة يعني بطريقة بشعة، وبقت رفيعة وجريوا عليها كله، وبقت حاجة زي الفل. الأخت كريستينا دي اللي أصبحت حديث الصحف بعد ما أعلنت وأشهرت إسلامها، هنحكي قصتها واحدة واحدة وهنقول إيه اللي حصل. بيقول لك إن الوزن المثالي أو أيضا الجسم الموشوق، الجسم الحلو، هو حلم كل امرأة، وذلك وخصوصا بعد التغيرات والتي تحدث لجسدها، وذلك بسبب الحمل والولادة. ولكن قد يظل هدف تسعى إليه الكثير من النساء، وهذا أيضا ما فعلته امرأة تبلغ من العمر 40 سنة، وهي فقدت حوالي 67 كيلو من وزنها، والسبب هو أن تتزوج زوجها مرة أخرى، وذلك في ثوب أحلامها، والذي جاء في الذكرى السنوية 20 لزواجهما. أرادت أن تتزوج من شخص مسلم تحبه وتعشقه كل العشق. حرمان كريستينا من تحقيق الحلم، والسبب في عدم قدرتها من زواجها من الشاب المسلم المرموق الجميل الوسيم. وفي هذا السياق تقول كريستينا جورديان، وهي أخصائية التغذية، وهي أم ل3 أولاد، وتبلغ من العمر 40 سنة، وترغب في الزواج من شاب مسلم يصغر من عمرها 20 عاما. وأيضا من كوين كريك بولاية أريزونا، بأن زفافها في مارس والذي كان سنة 2001 هو كان أفضل يوم في حياتها، وذلك لأنها تزوجت من رجل أحلامها ويدعى ديريك البالغ من العمر 41 عاما، ولكنها لم تستطع ارتداء فستان أحلامها، وذلك لأن وزنها كان يبلغ في الوقت حاليا 136 كيلو. وبعد وفاة زوجها ديريك أحبت شخص مسلم، وكانت ترغب في الزواج منه وهو يصغرها ب20 عاما، وكانت أثقل بحوالي 50 كيلو من حبيبها المسلم الذي كانت ترغب في الزواج منه. وهذا الأمر جعلها مضطرة إلى اختيار ثوب يناسب وزنها في هذا الوقت وليس زوجها، وهذا ما جاء في وفقا لصحيفة الديلي ميل البريطانية. كريستينا تاني بشدة بسبب وزنها الزائد. لم تستطع كريستينا الزواج من زوجها المسلم الذي يصغر من عمرها 20 عاما، ولقد كافحت كريستينا وذلك مع وزنها الزائد طوال حياتها، فقد كانت تعاني من السمنة وذلك بالشكل كبير، وكانت تتعرض للتنمر. وفي أثناء تعرضها للتنمر أحبها شخص مسلم، وكانت لحظات محرجة، وكانت تشعر بأنه يستعطف أو يعطيها عطف، وذلك بسبب حجمها في المدرسة وأيضا في حياتها العادية، حيث قالت إنها عندما تزوجت زواجها الأول وهو الذي يدعى ديريك في سن 18 و19 سنة، كانت في هذا التوقيت أثقل منه ب50 كيلوغرام، ولكنه لم يهتم. ولكن حبيبها المسلم الذي يصغر عنها 20 عاما كان حبها الذي صنع صداقة بينهم عميقة، وهو من أهم المظهر الخارجي. وأيضا كان لقاؤها له سبب كبير، وذلك في زيادة ثقتها بنفسها، وذلك بشكل كبير، بحيث غرز فيها أنها جميلة، وأيضا أنه سيحبها دائما ومهما كان حجمها. هذا هو الشاب المسلم الذي كان يصغر عنها ب20 عاما. كريستين تتزوج مرة أخرى أخيرا وترتدي فستان أحلامها مع الشاب المسلم التي عشقته وأحبته وأحبت الإسلام عن طريقه.
كريستينا تقول: وبعد أن فقدت حوالي 67 كيلو وذلك من وزني، فقد قررت الاحتفال بزواجي الثاني، وهذا الأمر الذي جعلني أن أكون بشكل مميز، وجعل إقامة حفل زواج لي مرة أخرى. ولكن المميز بأن هذه المرة كنت مرتديا ثوب أحلامي المثالي التي كنت أحلم به، فكانت ترتدي فستانا صممه أحد أصدقائها وجعلها تشعر بأنها قوية ومثيرة جدا وقت ارتداء ذاك الفستان الجميل. ولكن بعد كل هذه الأقاويل شعرت أنها بعد أن أحبت هذا الشخص الذي كانت تدعي أنه مسلم، وكشفت الحقيقة أنه هو حبيبها الأول الذي أحبته. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وهو ديريك، ولكنها أرادت أن تلعب بمشاعر الآخرين. لكم مني كل الحب والتقدير، وسلام الرب يكون معكم، آمين. إنها فتاة الجمال، فتاة الأحلام. إنه الشخص الذي عشقته وأحبته. من هو؟ سنعرف الحقيقة في الفيديو القادم. من هو الشخص المسلم الذي أحبته بعد زواج من 20 عاما؟ هو في 20 من عمره وهي في 40 من عمرها. ذلك حيرة من بعد حيرة، ولكن الفيديو القادم سيبين ما يحدث ويبين الحقيقة. هل هذه الفتاة السمينة هي نفس الفتاة النحيفة؟ كل ذلك سوف نعرفه في الفيديو القادم ومع الحلقات القادمة. لكم مني أعمق الحب والتقدير، وسواء كانت أشهرت إسلامها أو إن كانت مسيحية، هذا أمر لا يخص أي شخص. من حق أي شخص أن يعتنق الدين الذي يراه، لأن الله هو خالق الكل، الله هو العادل، الله هو الذي يحاسبنا. شكرا أحبائي وأعزائي، أتمنى أن يعجبكم الفيديو والاشتراك في القناة، ولكم مني كل الحب والتقدير مع قناة الملكة والأمير. صباح الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير. وحشتوني جدا الحقيقة. النهاردة عندنا أخبار حلوة وأخبار مش تمام، لكن هنبتدي بالأخبار. صدمة وحزن لجميع الشعب، وصدمة وحزن بصفة خاصة لإلهام شاهين في عيد الأم بسبب ما حدث للراهبة التي قامت بتعليمها. ماذا حدث؟ في يوم عيد الأم ذهبت الفنانة الجميلة إلهام شاهين لزيارة الراهبة صوفي التي كانت ناظرة مدرستها في طفولتها، فكانت الصدمة الكبيرة لها التي جعلتها حزينة، وهي كما قالت الراهبة التي أقبل يديها هي الأم صوفي، كانت ناظرة مدرستي في طفولتي، وكانت أم حنونة جدا لكل الأطفال، وكنت أعتبرها بالفعل أمي الثانية. وأضافت الفنانة إلهام شاهين من خلال حسابها الشخصي على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك قائلا: ورغم أنها تركت المدرسة لتصبح رئيسة دير سيدة المعونة في حريصة بلبنان على أنها كلما تزور مصر أذهب للقائها داخل الدير بمدرستي بكل حب واشتياق، وقد انتهزت فرصة وجودي بلبنان لأزورها ليلة عيد الأم، وكانت المفاجأة لقد انتقلت إلى رحمة الله، والراهبات قابلوني عائدات من الدفنة. القدر لم يمنحني الفرصة لأراها لآخر مرة، وتبارك بها، الله يرحمها ويسكنها فسيح جناته، لقد كانت ملاكا في صورة إنسان. عزائي لنفسي لكل راهبات دير سيدة المعونة بلبنان. واختتمت الأخت تقلة التي عن يساري هي نظيرة مدرستي الآن، وقد كانت تدرس لي في ابتدائي 10 عمر طويلة، أحبها من كل قلبي، هي وكل الأخوات الطيبات الحنونات التي على أعلى درجة من الرقي والإنسانية. إن الراهبات هم أعز من قلبي، إن الراهبات المسيحيات هم أعز ما في حياتي وفي وجودي. إلهام شاهين تقول كلام صعب لن يقبله كل شخص.
إلهام شاهين تعتبر الراهبات المسيحيات هم أصلها، هم أصل تربيتها، هم أصل أخلاقيتها، هم أصل من علموها التعليم وليس الأخلاق فقط. الراهبات عملوا ما على يديهم وعلموها وربوها، ولكن كل إنسان لديه أن يستفيد من التربية والأخلاق. أعلم جيدا أن مشاهدين يقول إن إلهام شاهين فنانة، وقد مثلت ما لا يراه إنسان من مبادئ وأخلاق قد تكون جيدة وقد تكون غير جيدة. الحقيقة كل ممثل بيمثل حاجات كويسة وبيمثل حاجات صراحة خليعة، ملناش دعوة. احنا لينا ان هي بتشكر في الراهبات وبتقول ان هم اللي علموها احسن تعليم وهم اللي علموها كل حاجة. ده بالنسبة للتعليم. بالنسبة للأخلاق والتربية، المدرسة كانت زمان وزارة التربية والتعليم، ولكن دلوقتي أصبحت وزارة التعليم وليست هناك التربية. التربية تعتمد على الأسرة فقط، ليس على المدرسة. المدرسة هي تعلم تعليم فقط. خبر آخر: الموت المفاجئ يحصد أرواح الشباب داخل بيوتهم، وتلك هي الأسباب. ما هو الأسباب؟ مخدرات، غاز، نوبات قلبية، هبوط في الدورة الدموية. الأسباب مختلفة والموت واحد، ولكن هنا الموت المفاجئ يؤدي بحياة الشباب في منازلهم، وخاصة شبح الإدمان والغازات السامة الأكثر شيوعا. في هذا التقرير نرصد عدد من الحقائق. وفاة شاب في مدينة السلام بعد تناول جرعة زائدة من المخدرات. وفي منطقة السلام توفى شاب لم يتجاوز 25 من عمره في شقة يعيش فيها وحده بعد تناول جرعة زائدة من المخدرات. وقد تلقت غرفة عمليات الطوارئ بالقاهرة بلاغا من الأهالي يفيد بوجود جثة داخل شقة في مدينة السلام. وانتقل رجال المباحث إلى مكان الحادث، وبالفحص تبين أن قد توفى شاب في 25 من عمره جراء تناول جرعة زائدة من المخدرات. قد تم نقل الجثة إلى المشرحة تحت تصرف النيابة العامة، واستمع فريق من المباحث إلى شهود عيان للوقوف على ملابسات الحادث، وضبط فريق من المباحث كاميرات المراقبة التي يفرغوها. وبعد ما أن فرغوها وصدر محضر بالواقع، وتولت النيابة العامة التحقيق. قال الدكتور وليد هنيدي الخبير النفسي أن هناك عدد كبير من الشباب يهربون من مشاكل أسرتهم وحياتهم باللجوء إلى المخدرات، رغم أنهم ليس مدمني مخدرات، لكنهم يجدونها هي الهروب الوحيد، أو أن المخدر هو الحل. ويجب حمايتهم من مخاطر الأزمات النفسية التي تؤدي به إلى الإدمان ثم الموت. كما أكد أن مشاكل الوحدة والاغتراب عن الأسرة أو عدم الاختلاط بالمجتمع وتكوين الأصدقاء قد تدفع الشباب إلى الشعور بالوحدة، مما يؤدي بهم إلى أزمات واضطرابات نفسية تدفعهم لإيذاء أنفسهم للتخلص من مشاكلهم وإنهاء حياتهم. على العثور على جثة موظف داخل منزله في مدينة حلوان. أيضا عثر الأهالي على جثة الموظف داخل منزله، وتبين أنه يعيش بفراغ ولم يكن هناك اشتباه جنائي، والوفاة كانت بسبب نوبة قلبية وهبوط في الدورة الدموية. قد تلقت غرفة عمليات الإنقاذ بلاغا من الأهالي عن وجود جثة في إحدى الشقق مدينة حلوان. على الفور تحركت الأجهزة الأمنية، وتبين أن جثة ميم سين 33 سنة موظف. وبعد فحص الجثة وتفريغ كاميرات المراقبة للوقوف على ملابسات الحادث، واستمعت النيابة إلى أقوال أقاربه الذين أكدوا أنه يمر بأزمة في الفترة الأخيرة، وتم إعداد التقرير اللازم بالحادث وعرضه على النيابة. الغاز يقتل الشباب. شاب وفتاة بأكتوبر. وفي أكتوبر داخل شقة لقدت فتاة وشاب أنفسهم الأخيرة بعد تصرف غاز أثناء نومهما وتوفيا على الفور، ولا يوجد شك جنائي. تلقت مديرية أمن الجيزة اختارا من شرطة الطوارئ يفيد وجود قتلى داخل الشقة بالحي الرابع من أكتوبر. على الفور تحركت الأجهزة الأمنية مدعومة بعربات الإسعاف، وعثرت على جثة ميم ألف 35 سنة وهي 40 سنة متوفية، وكشفت التحقيقات عن إصابتهم بالاختناق جراء تسرب غاز، ونقل الجثتين إلى المشرحة فيما يجري المباحث التحقيقات واستجواب شهود العيان والجيران. خبر آخر ومفرح جدا جدا جدا: البنك الأهلي يطرح شهادة ادخار اليوم جديدة لمدة 18% لمدة عام بفائدة 18%. أعلن البنك الأهلي المصري طرح شهادة الادخار جديدة مدة عام بأسعار فائدة سنوية قد تبلغ 18%، حيث أكد رئيس مجلس إدارة البنك الأهلي المصري هشام عكاشة في تصريحات صحفية صباح اليوم بأن لجنة الإلكو بالبنك الأهلي قد عقدت اجتماع عاجل صباح اليوم الاثنين بعد قرار البنك المركزي رفع أسعار الفائدة بنسبة 1%.
كما أوضح هشام عكاشة أن اجتماع لجنة الألكو بالبنك الأهلي قد أسفر عن طرح شهادة ادخارية تكون مدتها عام واحد فقط بسعر فايدة قد تبلغ نسبتها 18% سنويا، ومن المقرر طرحها للمواطنين بدءا من اليوم. وبالفعل قمت بزيارة البنك وعرفت بذلك الإلكتروني زيادة سعر الفايدة بسبب قرار البنك المركزي. جاء ذلك بعد أن أعلنت لجنة السياسات النقدية قرار جديد للبنك المركزي المصري خلال اجتماعها الاستثنائي اليوم 21 مارس عن رفع سعر عائد الإيداع والإقراض وسعر العملية الرئيسية للبنك المركزي المصري، وذلك بواقع منه نقطة أساس بنسبة 1% يصل إلى 9.25 و10.25 و9.75 على الترتيب. وكما تم رفع سعر الائتمان والخصم بواقع منه نقطة الأساس ليصل إلى 9.75. كما أن أكد أن البنك المركزي أنه أعلن على مدار الفترة التي مضت قد نجح برنامج الإصلاح الاقتصادي المصري وتحقيق العديد من المكتسبات، وكان على رأسها رفع كفاءة مؤشرات الاقتصاد الكلي لمصر، وهو ما مهد الطريق لمواجهة أي تحديات واضطرابات اقتصادية قد تطرأ نتيجة العوامل الخارجية بالأساس. كما ساعد الإصلاح الهيكلي الذي تبناه من البنك الأهلي المصري والحكومة المصرية بتقديم إجراءات اقتصادية وحزم تحفيز استثنائي على مدار العامين الماضيين بهدف توفير الدعم للمواطنين وتخفيف العبء عليهم خلال أزمة الأمراض المعدية. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ويا رب تكون أخبار سارة لكم، وإن شاء الله نديكم كل ما هو جديد وجديد. سلام، رب يكون معكم.